السلام عليكم المتتبعين ديال برنامج قهوة سبورت اند انترتينمنت. مرحبا بكم في حلقه جديده ديال قهوة سبور. اول حاجه تنشكركم على لي كومونتير، على لي لايك، وعلى الناس اللي كيتابوناو معنا بكثره. فاش نهضروا اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي هو تشامبيونز ليغ. الا دوينا عليها كندويو على شنو؟ على تبهديله البارسا اللي هي والخساره ديال اشبيليه اللي هي نصيري وبونو. وغادي نهضروا ايضا على تشامبيونز ليغ ديال السيمانه الجايه اللي لعبه فيها الريال. اوكي، الضيوف ديالنا ديال اليوم معنا واحد الوجوه اللي هي مألوفه، مثلا امين ستاريدات هو كان معنا، ولكن اليوم معنا واحد الضيف اللي هو جديد. هذا السيد الضيف هذا سميتو السيمو المكنى بنزق. هذا السيمو هذا سيدي كان ما يسمى في كرة القدم مريضة نقب وهرب. البوشيه كينقبها راه والغوتو كما خلاو. تبارك الله عنده واحد عسريه، تبارك الله كنت عنده واحد عسريه رائعه تبارك الله. ياك عقلتي عليه تنقبها لك تضرب واحد الدرديقه وكيضرب لك واحد الباكينه ما سيدي. عنده واحد لا فورس دو فراب تبارك الله كانت عنده رائعه. سيدي تبارك الله عليك سي سيمو. مرحبا بك اخويا في اول حلقه ديالك ديال قهوه سبور. كي داير؟ كلشي مزيان عندكم؟ الحمد لله الله يبارك فيك، بارك الله فيك. سيدي مرحبا بك. كما قلت لكم الضيوف الاخرين حنا عارفينهم رضا وامين. نتوكلوا على الله في الموضوع ديال اليوم. والموضوع ديال اليوم بغيت نقول واحد السيد اللي هو امين بالضبط. حصلتي حصله حصلتي حصله خايله من اليوم. امين اللي هو حبيبي برشلوني يموت ببرشلونه. البين ثلاثه د الرياليين اليوم والبارسا شربات العصير نعمس واعطيه العصير. كان واحد الفيلم سميتو ليلة القبض على فاطمة. إلا تفرجتي فيه واحد فيلم عربي قديم سميتو ليلة القبض على فاطمة. اليوم ليلة القبض على اليمين. كما قلنا الدراري البارسا شربات واحد العصير في كاس كبير اللي ردني انا اليوم جاي بحال هكا. وهذا نعم السيد اخي امين في هالوين الجاي هذا هو اللي غادي يلبس لك الديكيزمون اللي غيخلعك. ها هو ولكن شوف الديكيزمون ديالي امين في هالوين العام الجاي هو مورايا. ولكن سيدي معاذ سيدي معاذ راه ماشي اول مره، راه كاينه حتى البايان خاصك تلبس ليفاندوفسكي راه ضربوا 7 ضربوا 6 ضربوا فهمتي. هذه لا ريبيتيسيون صافي غير رضا دوزيام ديفيزيون. هاد البارسا على واحد 6 وغنديوها تلعب في التورنوا د الوفاق في رمضان. تربح ميكازا و11 التوني بالقومه. دونك الدراري بلا ما نطولوا في هذا الموضوع هذا وامين يبدا يبكي لينا هنايا. غنبداو. انا ما نبكيش، نتوما اللي غتبكيو. احنا جايين لعندك اسيدي وبكينا. انا ما نبكيش، هذه كره هذه. اوكي نبداو بالضيف ديالنا اللي هو السيمو. خويا السيمو كي بان لك الماتش؟ كي داز الماتش وشنو بان لك في ذاك الفضيحه اخي؟ خويا الفضيحه ديال برشلونه هذه الكماله ديال شي حوايج بدات في برشلونه فان ديال واحد لو سيك صافي. بدات كتسالي واحد الجيل باتيتر كان عندهم مشكل بالفاس. ميسي غيمشي، ميسي غادي يجي يبقى، ميسي غيمشي، ميسي غيبقى. الحاجه اخرى كومان من نهار ماشي ان كرون اونترينور، لان مع هولندا اللي فرقه عندها كتخلع، مع فاش جيتي لفالونس فاش كنتي في بيتيس ما درتي حتى شي حاجه، ما كاينش ان بلوس للفرقه. كيجي الفرقه واجده بوتيتر كو هذاك السيد يمكن فورماتور عنده مع الدراري الصغار تلعب مع لي جونيور كذا يطلع عليك شي دريري نقيلات. مي مع برشلونه فرقه كبيره بلعابه كبار ما كيعرفش يجيريهم. ميسي وحلو معاه الطيوطه ديال لي زونترينور، عاد غادي يوحل معاه كومان. هنا كتبدا ديك شد ليا نقطع عليك زيد عليك حتى لا ديفونس عندهم مشتته. وباش غتدخل اون ديفونس اللي ما متفاهماش، الميليو عندك تهرس تهريسه وحده، لان اون فوا مشى انيستا، مشى كزافي قبل منه، مشى انيستا، صيفطي راكيتيتش، صيفطي الاخر اللي جابوا ديال البرازيل اللي صيفطوه اليوفي باش جابوا بيانيتش واحد شيباني. وحتى لو ستيل دو جو ديال بيانيتش مع بوسكاس ما غيعطيوكش ليكيليبر. ميسي كيلعب ليبر، دونك كيفاش بغيتي راه تزيد. وحاجه واحده اخرى هنا ما غنهضرش على برشلونه بكثرت ما غنهضر على البيج. تيبان لي بلي البيج بلا نيمار مزيانين. عندك الصح بوكوتين الله عليك. اوكي بوكوتين اللي كيخرج من
حيت في توتنهام الفرقه اللي كانت والو مع جبد ليك عنده واحد ليسبري ديال كيجبد الفرقه خلينا بغيت يعني. نرجع على لو بوين ديال بوكيتينو من بعد. واش البصمه ديالو خلي هذاك نهضروا عليه من بعد. دونك خدينا شنو بان الاستيمو من الماتش. ندوز عندك رضا. امين عطي سنانو لوبيا كيقلب يهضر نخليه هو الاخر. خويا رضا خذ راحتك في الكلام. هو نقول لك هذاك الشيء اللي قال سيمو عنده فيه الصح 100%. هذا الشيء الحاله اللي فيها البارسا دابا سيتي بريفيزيبل. هذه واحد 5 كانت بريفيزيبل، كانت باينه. نهار مشى منها انيستا وتشافي، مشاو هاد جوج ديال اللعابه، البارسا كانت غدا الكل بشويه بشويه بحال التيتانيك، بحال داك لو باطور الكبير كيغرق بشويه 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 بشويه. دابا شكون اللي بقى ميسي بوحدو في الفرقه. انا تفرجت لو ديرني ماتش كاين غريزمان وكاين حداه هذاك سميتو السيد اللي كان في دورتموند ما عقلتش على سميتو، سان دوشي ما عقلتش على ديمبيلي. ديمبيلي فوالا. كنشوف انا داك اللعب ديال ديمبيلي داخلنا عليك بالله. هذاك ما خصوش يلعب في البارسا. هذاك بحال طاحت هذه له 100 البريمير. مليون ديال الدولار. والله الا بحال طاحت لهم هذاك بحال شرا 110 ماشي ريال. البارسا اكثر. البارسا ما عمرها لعبت داك اللعب اللي باغي يلعب داك السيد ديمبيلي، ما عمرها لعبات داك اللعب بحال هكا، فهمتي؟ دونك ماتنون هذا هو كما كيقولوا تحصيل حاصل. باينه ميسي عنده مشكل مع الاداره. داك الشيء ديال الكونترا ديالو الى ايتي ديفولغي لا بريس. شي كيتهم شي. البارسا او بور دو لا فايت. خاصك تعرف هذه بان راه عندهم ان تري تري غون بروبليم دارجون، فهمتي؟ دونك هذا الشيء ديال باريس سان جيرمان كان متوقع. سي امين اخويا، امين طايب. عرفتي امين عرفتي انتما تتهضروا الدراري هو تيكتب. عرفتي راه داك طالعه لي لهنا سامون، فهمتيني؟ دابا امين والله ما نسولك دوي اخويا. عرفتي انا صابر وصابر لي شحال من حاجه سمعتها ديال الحماق زعما ما عرفتش منين. انا ما متفق معكم في حتى شي حاجه كاع. يلا نمشي معكم بنقطه سير اخويا. نمشي معكم باش ما بغيتش بنقطه. المهم باش نبداو بعدا البارسا والباريس سان جيرمان. البارسا تقول بريفيزيبل هذه 5 سنين. هذاك اللي ما عقلتيش عليه ديمبيلي هذاك راه كان ميور جوور في الاسبوار على مبابي اللي داير تصويرته انت موراك. مبابي انا بوغ موا المهم نهضروا عليه من بعد، ولكن مبابي بوغ موا سي ان جوور نول. الى نول. سي البارسا اللي عطاشو. انا نقولها لك. نقول لك علاش خليني نكمل لك. ان جوور نول باسكو كون كان ان جوور. دابا لي فرونسي دابا الهضره دابا نتوما فات لي زافير دي فرونسي اللي غيبيعوا عليكم، فهمتي؟ بلوز موا الريال. انا جو كومبار با مبابي مع الاند. شو ما تكومباريو صاحبي، شو ما تكومباري لاعب اللي هو في فينال تشامبيونز ليغ راسو راس الكال برا الى كاز لا بال رجليه تقالوا عليه. سي ان جوور كي بو با ات ساسوار افيك ميسي كريستيانو سور لا طاب. ما يمكنلكش انا تقارن لي مبابي مع هكذا. مبابي ا بروفيتي من واحد لا ديفونس ديال برشلونه. انا نهضر معاك تاكتيكمون اي تكنيكمون. برشلونه هذاك ديمبيلي اللي هضرتي عليه انت قلتي عيان. ديمبيلي فاش جابتو البارسا راه سيتي لو ميور اسبوار. غريزمان فاش جابتو البارسا راه سيتي لو ميور اتاكون ديال ليسبان. الله يخليك. وراه هو الميور جوور د لا كوب دو موند. اسمعني كمل. انا نقول لك لا دابا انت هضرتي على البارسا. انا جايك البارسا المشكل ديالها. شوف البارسا ديالها انا نقول لك البارسا المشكل ديالها سي ان بروبليم اللي هو بوتيتر متفق معاك فيه. سي كو خصهم يبنيو. ملي تبغي تبني هذه 50 فاش قلتي انت مشى كزافيو انيستا راه دازو وحدين في ليستوار. راه ما دازوش كل عام. راه ما كاينش كل عام 50 تلقاهم. يزون ريكونستروي شراو دوسمون. هذا تقول لي ميسي سي ان جوور ا بروبليم. ماشي ا بروبليم. داك ميسي راه هو اللي تيجيب لك الناس يتفرجوا عندك نهار الحد، هما اللي تيبيع لك الماتشات ديالك. دونك البارسا وقع لهم واحد لو شوك بسيكولوجيك. اسمعني ماتش البارسا وقع لهم ان شوك بسيكولوجيك في الماتش ديال الله يسراو. ce qu'on appelle l'ombre de la remontada. L'ombre de la remontada, c'est que tu as باقي لك 4 دقائق مع البي اس جي وماركات البارسا 3-0. ça impacte le football كامل. ولات كاع الماتشات الريمونتادا. دونك انا بوغ موا كاين واحد المشكل في البارسا. وهنا اللي غنجي على الهضره اللي قال قبيله السي محمد. كاين واحد القضيه. المشكل في البارسا بوغ موا هو بيكي. انا بوغ موا بيكي هو المشكل. علاش؟ ان بيكي il est devenu plus important que l'équipe. Mais c'est plus important que l'équipe, mais c'est devenu un homme politique. C'est quelqu'un qui fait de la politique. Donc هو داك لو بوست ديالو. انا من ديك 4-0 ديال اليسرى هو ومتيتي ما خصهمش باقي يلعبوا وجايبين لونغلي حداه وهما ردوه في الماتش عاوتاني في الماتش اللي ما لعبش. غارونسون ضروب ولعب. بيكي سي تيعيطوا ليه البريزيدانتي.
صافي ولا هو تيعطوا له الفيوتشر بريزيدون دو برشلونه، يعني ولات هو لقى الصالير ديالو قسموا على جوج باش يبرولونجي 2025 باش تعرف الحمار كي داير. انا بور موا لا ديفونس كونت اون فو كونستروير، دابا نهضروا تكنيك اون فو كونستروير اون كونستروي سور اون ديفونس. On commence par la défense, exactement. سي با On commence par la défense. ما يمكنلكش تلعب بلا ميم ديفونس هذه سيرجي روبرتو ديستو وكذا، سي با اون ديفونس. دوزيامون البارسا متفق معاكم سي با اون سوربريز. البي جي سي اون ايكيب راه فيناليست ديال الشامبيونز ليغ ياك، وقع لهم مشكل مع لونترينور ديالهم، ما دخلش ايكاردي في الفينال، ما فهمتش داك الحماق اللي بغى يدير داك لونترينور ديالهم، مي كانوا يقدروا يلعبوا عليها. مي بور موا سي اون تري بون ايكيب. اوغوزمون انا شنقول اوغوزمون ما كانش نيمار ودي ماريا. المشاهدين ديالنا بعدا كنعتذروا على واحد ان سيمو طرا ليه واحد العطب تقني، دونك ما غاديش يكون معنا في كمال هذه الحلقه، ان شاء الله نشوفوه في حلقات اخرى. دونك نرجعوا للموضوع ديالنا اللي هو البارسا والتبهديله اللي تبهدلات والعصر اللي شربات. رضا هاد النقاط اللي هضر عليهم امين اليوم ديال هضر على ريمونتادا، هضر على ديمبيلي انه كان انسان ما عرفت على من كيهضر ديمبيلي ردو حسن من امبابي وداك التخربيقات. انا نرجع لك انت، جاوبوا على داك النقاط اللي كان كيهضر عليهم الارضعي. هو امين واقيلا كيتفرج في شي كره اخرى، ما كيتفرجش من غير الكره اللي كنتفرج معاه، حيت ملي غيجي يقول لي ديمبيلي احسن من مبابي اللي هو فيناليست ديال ماشي فيناليست دا لا كوب دو موند وكاع لي ماتش ديالو كيخرج اكسيلون جوور اي تو، ما فهمتوش كومون يلو كومبار افيك ديمبيلي بوتيتر كان مزيان في ليسبوار، بوتيتر انا ما تفرجتش في ليسبوار بيني وبينك ما شفتوش، مي ما نقارنوش مبابي سي ان غران جوور في لي غران ماتش كيكون ديسيزيف. فوالا لا بروف سي لا فينال ديال لا كوب دو موند، راه هو اللي بريسك هو اللي فرنسا كامله على كتاب. امين هضر على واحد النقطه مهمه بزاف اللي هي الريمونتادا ديال فاش بدات الريمونتادا، هي بدات من عند باريس سان جيرمان اي برشلونه. داك لو فامو ماتش اللي بارسا الى ريمونتي 6 بوت، هذاك الوقت ما كان لا فار لا والو. وسي تو ريفيان معاد سي تو في دي ريشيرش ولا تفرجتي في لي ماتش اللي فاتوا غتشوف بان يافي دي زيرور داربيتراج فلاغرونت في داك لو ماتش، فهمتي فلاغرونت، واللي ما سيفلاش عليهم لاربيت، وكون كان الفار ما تكونش ديك الريمونتادا بحال هكا. ماتنون باريس سان جيرمان ربحات بربعه، يا لو فار اي جو بونس با كو البارسا غتقدر تعاود تغمونتي داك لو سكور، حيت دابا كلشي ولا كيبان، لي زاربيتر ولاو بلو كوريكت، ما يقدروش يديروا شي حاجه ماشي هي هذيك. دونك لا ريمونتادا بالنسبه لي البارسا ما تقدرش ديرها. انا جو بو ميتر با ما البارسا عندها لي جوغ اصلا اللي يديروا ريمونتادا. داك الساعه كان باقي عندهم نيمار وباقي سواريز ميم افون معاد افون ما كانش عندها لي جوغ، ولكن كانوا دي زيرور، حيت اون ايرور داربيتراج راه كتبدل لك الماتش كامل معاد، فهمتي. ما كتسيفليش بينالتي في هذه الجهه وكتسيلي في الجهه الاخرى، راه كيبدل لك الماتش كامل، فهمتي الماتش كامل. واش عباد الله دي ماريا غادي يضرب كره يماركيها، جا الاخر ماسكارا نضربو بنص من اللور والاربيت قال لي ما كاين والو لعب يا غيان. بارسا كوم هادي امين راه اعترف بها، قال لك بان البارسا اي دوا كونستروير ا زيرو، الا بغات من دابا واحد 5 سنين تكون عندها فرقه ترجع لداكشي اللي كانت فيه شحال هادي. امين الله يخليك ما تبقاش تقارن ليا مبابي مع ديمبيلي باسكو ان غران شوف امين قبل ما تهضر بغيت نقول واحد الحاجه دغيا دو باساج. بالنسبه للبارسا كنشوفوها في البطوله تتلعب، في الشامبيونز ليغ ما تتلعبش. يعني بواحد الحاجه اللي لاحظت انايا بيرسونيلمون ان البارسا دابا بهذا النيفو اللي عندها، بهذا المدرب الفاشل اللي عندها، كتعرف تلعب الا كانت هي اللي شاده الكره وهي اللي واكله الفرقه الاخرى، كتقدر تربح. يعني كتحصل كتمشي تلعب هذاك الفرق ديال اسبانيا اللي ماشي حتى هما فراقي مزيانين تتبان. اما باغ كونطخ داكشي معاد مع اي فرقه كتنعس ليها في الميليو بسته سبعه لعاب داكشي مع ليفانتي، تلعب مع ليفانتي، تلعب مع هويسكا، تلعب مع هذاك الشيء اللي قلت لك. عرفتي علاش الاخرين؟ حيت الاخرين بالنسبه لهم راه لاعبين مع البارسا ما كيشدوش الميليو. الالمان فاش هبطات عندهم البايرن هبطات عندهم الميليو الثاني وقفات لهم تما. لا ميم شوز دارتها باريس سان جيرمان، باريس سان جيرمان دازت عندهم هما يلا بين اللي كيغدير تخرج من هذا الشيء هذا، ما عندهمش كيديروا خرجوا. ميسي اصلا تيبان بيردو، واش ما باقيش باغي يلعب معاهم؟ واش امبابي كيضرب البيوت وميسي كيدير يدو في جيبو كيتنخى، ما كيبزق لا واحد كيماركي ولا اخر تيبزق.
دونك تتشوف في وجهه بحال اللي كيسيني وقت تجي الخرد العام باش يمشي عند غوارديولا ثاني فوالا اكزاكتومون. زعما فو ترونشي. دونك باش تكون واقعي في الهضره ديالك اوليو دو دير كلاوس الخا داروا هذا هذاك البارسا ما عندهاش. الا جيت تشوف الريكروتمون بغيتي الواقعيه، شوف هي الريكروتمون ديال البارسا هذا 4 سنين ولا 3 سنين. هذا العام هذا البارسا اللي اون كريز. البارسا تجيب لعابه بفابور. البارسا ما عندهاش لي مويان ديال بي اس جي، ما عندهاش لي مويان ديال لي زوتر ايكيب. اما باش تقول لي بان راه شكون هذه الفرقه دابا في لا كريز ديال كورونا، برومييرمون ما تنساش كريز كورونا، ما تنساش دوزيامون راه ما كاينش الجمهور. راه البارسا بالجمهور في نيوكامب انا غير افوار ما عمرهم خسروا شي ماتش في الشامبيونز ليغ. جبد لي اخر ماتش خسرته البارسا في الشامبيونز ليغ في تيرانا، اخر ماتش جبد لي شحال من عام. راه تلقى سنين وسنين باش ما خسرت البارسا في تيرانا، راه تيلعبوا بلا جمهور. دونك باش نرجعوا للسوجي ديال البارسا، البارسا ما عندهاش لي مويان وما يمكنلاش تلعب ديك الكره. يمكن لها دير بحال ريال مدريد تلعب ترجع ب 10 اللور وتطوع كره بحال الزمامره، ولكن البارسا ما عمرهم غيلعبوا داك اللعب. لان مدريد تجي تشوفها مدريد تفرج فيها مدريد ما تقدرش. انا نعس 2 مرات تنتفرج مدريد تنعس حشومه كاع 6 ديال لي زاتاك في ميتا، 6 ديال لي زاتاك ميم با ان تير كادغي في ميتا حشومه. ولكن ماشي حشومه. علاش؟ باسكو زيدان سي كيلكان دو براغماتيك، ما عندوش لي مويان باش يجيب اللعابه داك اللي عنده تيشد به. بعدا او ما يخسرش ب5، واخا يخسر الي روتور مع مانشستر سيتي ويخسر الي روتور مع لاجاكس، مهم ما يخسرش ب6 و8. البارسا تيبغيو يلعبوا ديك الكره ديالهم، غيخسروا ب8 مع 4 وزيدك راه كون كان انا جو راسيو باقي يخسروا ب8 في الروتور. البارسا شي بهاد الفرقه هذه بهاد الديفونس ديال لونغلي بيكي هذا باقي يخسروا ب8 وباقي يخسروا ب9 كاع. الا باقي 9 ماتشات غنشوفوها ان شاء الله. اوكي سيدي، باش شوف باش نشدوا هذا القوس ديال البارسا هضرنا فيه بزاف. بعدا ديجا جوفونتيس اللي حتى هي رونالدو عاوتاني واحد اخر خسروا. دونك واش جوفونتيس واش بيرلو ولا رونالدو حتى هو في لو ديكلان وصافي وصلت وقيته؟ لا جو بونس با بيرلو ميم في البطوله عنده انتقادات بزاف كينتقدوا بزاف، حيت راه سي لا بروميير اكسبيريونس ديالو. وانا ساميتون من جهته بانه بروميير اكسبيريونس تيخدي فرقه بحال جوفونتيس. فهمتي راه صعيبه شويه باش تجيري داك ليفيكتيف اللي عندك في جوفونتيس، راه سي با فاسيل. مي رونالدو عرفتي علاش؟ لان لامباكت ديال بيرلو ما تيبانش، الوغ كو لامباكت ديال بوكيتينو اللي بغينا نهضروا عليه قبيله في واحد لو مومون اللي هو صغير بزاف. باريس سان جيرمان كتبان فرقه واحده اخرى بطريقه اللعب ديالها بدلهم. انا بغيت نفهم واش لي جوار دابا اللي كيلعبوا في باريس سان جيرمان في داك النيفو تيكونوا بروفيسيونيل واحد الدرجه كبيره انهم تيقدروا يستوعبوا داكشي في واحد صحيح سرعه البرق باش تولي انت كتلعب هذا لو كونفور هذا كامل. دونك تشوف واحد لامباكت كبير ديالو. ما تنساش بوكيتينو راه لعب في باريس سان جيرمان، معاد راه لعب فيها تطاب باريس سان جيرمان. ما في باريس بوكيتينو سي لعب بوكيتينو لعب في باريس سان جيرمان سيغتان مومون. يعني راه ماشي الدار كما كنقولوا الدار ماشي غريبه عليه. هو سي ان غران تاكتيسيان، كان في الاسبانيول كان كيشد البارسا كيبهدلها ما كتربحوش ديما. مشى لتوتنهام دار ان تري بون باركور، وكان ان سيغتان مومون غيجي لمدريد قبل ما يجي زيدان غيجي لمدريد. وراك شتي دابا هو اوروزمون تبليسا نيمار ما لعبش. كون لعب نيمار جو بونس با كو الريزولتا يكون لو ميم. ماشي بحيث هو بارساوي ولكن هو تيتقلب، ما عندوش لو جو ديريكت. ماشي بحال دابا اللي عنده كاين مبابي كيمشي للبوطو، ايكاردي كيمشي للبوطو، لي زوت كيعرفوا غير يلعبوا ديريكت. ما كاينش داك ديال لي بريزيليان داك قوه دور هنا دور هنا دور. دونك باش نرجعوا للبوان بالنسبه لك انت امين، انا غنجي عندك بالبوان ديالك انت. سي با لو ديكلان دو رونالدو، سي ان بروبليم دونترينور عند الجوفونتوس ياك. امين انت شنو بالك في هذا البلان هذا؟ دونك انا بور موا effectivement انا كريستيانو سي ان تور سي فهمتي سي دوبي هذه واحد كيلكو زاني دابا واحد 5 6 ans il est devenu un tueur في لا سيرفاس. يعني الا جاو الكواري ديالو راه غيقتل الفرقه الاخرى غيقتلها. يعني الا كابابل يجيو 3 الكواري ولا 4 الكواري في ماتش يماركيهم بربعه زعما فهمتي في السماء في الارض كيما جات غيماركيها. دونك كونتريرمون الميسي اللي ولا ان كرياتور دو جو فهمتي مي عنده لو ستاتيو دو ميور جوور دو ليستوار وتيتقارن معاك دونك ما يمكنش تقارن بيناتهم. ميور جوور هذا سي نوتر سوجي. مي باش نرجعوا لجوفونتوس باش نبقاو في جوفونتوس عندهم حتى هما جو بونس عندهم ان بروبليم دو موين باسكو اللي تشوف لا ليست ديال اللعابه فريمون تنبقى نحفر هاد اللعابه معروفين كيزا هذا شفتهم. ولكن واش لا كاليتي ديال لي جوور ديال جوفونتوس هي لا كاليتي اللي كانت عندهم هذه مثلا هي 4 سنين
ولا هذه غير 5 سنين. جو بونس حتى كريستيانو هذاك 30 مليون اورو اللي عندهم مع لا كريز، باسكو لا كريز راه كاع لي زيكيب سون اون كريز. راه لا سول ايكيب لا سول ايكيب كي اون فورم، ولكن هذاك عندهم ان كرياتور ديال كره القدم غوارديولا سي مانشستر سيتي ني سول، وما كانوش مزيانين في الاول العام. مي ليفربول اني با اون فورم، بايرن اني با اون فورم، حتى شي فرقه ما اون فورم، كلشي اون كريز، كلشي تيغينو لي سالير هبطوا، لي بري ديال لي جوغ اللي شفتو الميركاتو ديرني مشى. دونك الكره ما عرفناش فين غاديه. دونك لي سور كي سون سورت بيان سور سي البي اس جي. الا جينا نشوف او بي اس جي راه داو لا سيزون فريمون، راه نيمار اللي هزهم كونتريرمون. انا تنرجع على سي نيمار اللي هز البي اس جي، سي با مبابي. مبابي a été utilisé par Pochettino dans un contexte ديال كونتر اتاك. الماتش راه نيتي با اوسي فاسيل كو سا. البارسا كانت رابحه، ماركاو بزاف التعادل، البيت الثاني فيه اور جو، كونسطرو شويه من هنا تبان لك يد خارجه. انا ما فهمتش داك اللوجيك، ما تصفرش دي زيغور فريمون. لا البارسا ما عندهاش لو نيفو، دي زيغور دي Amine, s'il te plaît, on parle pas d'erreur d'arbitrage, comme tu as dit tout à l'heure. لا ليميت، ما قلتش ايغور، ما قلتش ايغور، قلت لك ليميت. لا انا غير je te réponds tac au tac، فهمتي؟ oublie les erreurs d'arbitrage. لا انا تنقول لك oublie les. D'accord. La différence technique et physique entre les deux équipes كاينه كبيره بين البي اس جي. مالوغوزمون ما شفناش. راه الاتليتيكو د مدريد دابا الا قارنتيها مع البارسا ومع الريال راه تبان لك الاتليتيكو بعيده. هذا الشيء ما عمرنا شفناه. سي ان مود دو فوتبول ابار ابري كورونا، سي ان مود ابار. اوكي نرجعوا لواحد الفرقه اللي كانت رضا، واحد الفرقه اللي دايره اون تري بيل بريستاسيون اخويا في شامبيونات داسبان اللي هي سيفي. سيفي كتلعب مزيان، الكره ديالها نقيه، عندها لعابه، عندها ماشي اللعابه داك اللي كنهضروا عليهم احسن لعابه في العالم، ولكن عندها لعابه مزيانين كل واحد في البوست ديالو، كانوا غاديين مزيان في سبليون. انا بالنسبه لي مفاجاه كبيره ضد بروسيا دورتموند، فهمتيني شنو وقع؟ ما تنساش، شوف معاد، دورتموند سي اون تري غروند ايكيب. شحال هذه ماشي غا دابا، دوبي لونطون ما كتشريش اللعابه غاليين. هي كتمشي كتقلب على لي بيبيت فين ما كانوا صغار وتجيبهم، كيطلعوا تما دوك الدراري الصغار تيطلعوا عندها صاحبي. شو عندك الاند، عندك سانغو ولا سانغو كومو يسابيل، سانغو كان عندها اوبامايون، كان عندها ال برون داك اللعابه اللي يلاه غيبانوا، كتشدهم كيبانوا عندها ومن بعد كتبيع. ليفاندوفسكي وزيدوا بلا ما نهضروا على ليفاندوفسكي. دابا الدراري الصغار اللي عندها دابا، ها هي الوند راه تبيعوا ب 200 مليون وطلب فيه اكثر ويجيب الثمن. عندهم واحد ديال اليد غوا هو سانغ، ياك امين سميتو سانغ ولا سونغو ولا نيميرو 7. لا l'un des meilleurs joueurs انا شفتو سانشو، كان يخرج راسو، كان يمشي لمانشستر يونايتد. سانشو سي ان دي اسبوار زعما ان تري غون ماتش وكوير. عندها معاد دي بيتي جوور كتجيبهم وكتطلعهم كتدخلهم في واحد لو سيستيم دو جو ديال دورتموند. ابخي سبحان الله عام ولا ميم با ما كيدوش عليهم معاهم، كيبان لك دي ستار، كيبانوا دي ستار اصاحبي. دونك بالنسبه لك نتايا بروسيا دورتموند كانت في واحد النيفو واحد اخر، يعني ماشي سيفيا اللي بيان سور نيفو عالي على سيفي، لا نيفو عالي على سيفي بزاف. انت عامين بالنسبه لك ماشي على سيفي، على نقول لك انا جاي اون اوتر ليكتور، ماشي على سيفي. فازي امين فازي. انا جاي اون اوتر ليكتور. انا الا شفت الريزولطا ديال لي زيكيب اسبانيول وزدت عليهم السوسيداد مع مانشستر اللي خسرت ب 4-0، تيبان لك بان كاين بروبليم ديال لي زيكيب اسبانيول. غير يحفظ على مدريد مع اتلانتا. انا بور مون اتلانتا اي فافوري، نوبيش كو ريال مدريد عندها ديك بحال ريال مدريد الشامبيونز ليغ سي ديالها، هذه البطوله ديالها، فهمتي البلان؟ بحال تلعب في تيرانا، هي لا سبيسياليست اللي تقدر تكون لا بلو موفيز فيرسيون دو ريال مدريد وتديها، باسكو هذيك سي سا سبيسياليتي ديال الشامبيونز ليغ. نوبيش كو اتلانتا سي تري بون ايكيب. دونك انا جو بونس كو ماشي دورتموند ils sont capables du pire comme ils sont capables du meilleur, surtout ملي مشى لهم لوسيان فافر هذا l'entraîneur جديد. ça n'a pas trop marché mais ils ont fait كان un niveau supérieur على سيفي. et ça m'a étonné parce que سيفي هما اللي داو اليوفا ولعبوا مع البايرن اون ايكيب مزيانه ودايرين اون تري بون سيزون. ما فهمتش علاش كانت اون ديفيرونس. واش تشيلسي واش سيفي عياو، واش كانوا او مونك ديال دو ليسيديتي، ولا دورتموند كان في ان نيفو سوبيريور. انا جو بونس بلوتو كو لي زيكيب اسبانيول هبط لهم النيفو ديالهم، والله اعلم.
وهذيك اللي قلتي انت على ريال مدريد باش نرجعوا عليها، حيت دابا هضرنا على تشامبيونز ليغ الماتشات اللي دازوا الماتشات اللي جايين، قلتي لاعبين مع اتلانتا. الريال ما عندهاش 9 اللعابه، وبلاش ما نبقاوش نهضروا على لي ديتاي ديال اللعابه اللي ما كاينينش، نهضروا على لا ديفونس رضا. ما كاينش ديجا لا ديفونس، ما كايناش اصلا هذا العام هذا بهم حاضرين، فهمتيني. فاران تنسات ليه كره القدم، ما فهمتش. كان اخويا واحد توب 5 كان بالنسبه لي في لي ديفونسور في العالم واحد الوقيته، ما عرفتش شنو وقع له في هذا العام الاخر، جات كورونا جاتو حتى هو واقيلا ما فهمتش. ولكن في هذا الماتش ما كاينش راموس، ما كاينش كارباخال، وما كاينش مارسيلو. واخا مارسيلو ولا كيدخل سورتو زعما ماشي ديما تيتولار، ولكن كي غادي تدخل تلعب مع واحد الفرقه وانت لا ديفونس ديالك اللي كانت ميته ما فيها حتى شي واحد اصلا، وعنده لي رومبلاسون ما عندوش معايا، لا با لو شوا غادي يدخل بلي رومبلاسون، ولكن سايا لا تاكتيك كاع ديال لو ماتش غتبدل، فهمتي. با بيتيتر يبا جو افيك كازيميرو اللور، رجعوا اللور، شحال مره لعب به اللور كازيميرو، يدخل مع داك لو بورتوغي حتى هو داك لو براني كان في بورتو، يرجعوا مع كازيميرو اللور. بيتيتر عنده داك الوليد اللي بلاص كارفاخال يدخلوا حتى هو. مي هاد لي ماتش مدريد في خبارك في لي بوتي ماتش بحال هكا، هنا فين كتاكل قطه ديال العصا بحال هاد لي ماتش هادو. الا عقلتي واحد الماتش مع بتي ماتش مع هاد 3 سنين الاخرى ديال اتلانتا خويا ما بقاتش بتي تاكيب. لا بارابور لي جوور، سي اون برون لي جوور ديال اتلانتا اون لي كومبار مع لي جوور ديال مدريد، سي ديفيرون. انا نعطيك واحد ليكزومبل مع الشالك. عقلتي مع الشالك كنا ربحونا ب 3-0، كنا غنتقصاو اوغوزمون رونالدو حتى الاخر عاد ماركا. الشالك 0-4 مالي كانوا في برنابيو عطاو قتله في الشامبيونز ليغ، كنا غنتقصاو. اي سي لو ميم كان غيوقع مع اتلانتا كما قال امين قبيلات، قال لك راه يخاف على مدريد، انا كنخاف عليهم اتلانتا. سي ان ماتش تري ديفيسيل، ما تصعيب سورتو ما كايناش. وبنزيما في خبارك امين، بنزيما قال 90 ما غيكونش في الماتش. المشكل الا ما كانش بنزيما مشكل، باسكو بنزيما سي كيلكان كي تامبوريز لو جو وتي داخل في الخطه مع زيدان، فهمتي. عنده كاين فيلينغ مع زيدان وتيفهموا، باسكو دابا الريال سي با ريال مدريد اللي كنعرفوا ديال تيدخلوا 11 جوور اون ستار تيدخلوا تيانستاليو لو جو تيتفرجوا غلامور. سي ان ريال مدريد اللي هو زيدان عنده ما يرجع لمدريد اوبليجي البريزيدون ما يدخلش ليه في خرمج، واخا هما قراب ولكن قراب، ولكن راه كاين لي زانتيري بيناتهم. دونك زيدان سي ان تاكتيسيان. دونك حنا زيدان جو بونس با كو غيكون مكلخ زعما وغيجي غيبغي يهجم على اتلانتا، باسكو اتلانتا سوا تربح ب3 سوا تخسر ب3. دونك الاتلانتا سي ان جو اوفونسيف، تيطلعوا 6-7 في الكونتر اتاك وتيرجعوا كاملين. دونك عنده يقدروا يطلعوا غير 3 المرات يماركيو 3 البوت. هذه هي الخطه ديالهم. دونك جو بونس انا زيدان غيكون قاريهم مزيان وغيكون ديجا عنده ان بلان ديالو جو بونس، ولكن تيبقى ديك الساعه واش داك الشيء غيتابليكا في التيرا، واش عنده لي مويان، واش هاد لي جوور. انا بوغ موا ريال مدريد عندهم لي مويان دو نعطيك ليكزومبل كلاسيكو الاخر 3-1 دوزيام ميطون دخلت البارسا هجمات وجدات الماتش، ايزون لي مويان دو ساتوري لور تيريتوار. تيبقى هذاك الراموس وتيبقى هذاك فاران، يعني غيبقاو في ماتش ديال 90 دقيقه يقدروا يخرجوا في ماتش ديال راموس ما كاينش، وتا داك اللي قال لك راه غيدخل بلاصتو ديال داك ميليتاو حتى هو ما كاينش. دونك عندهم تري بون بروبليم. واش كارفاهول ما كاينش مارسيلو وبنزيما ما كنحسبش داك ايدن هازار حيت هو ما كاينش، ولكن نرجعوا ما كاينش. ما عمرني شي واحد توعد هذا ايدن هازار وحق الله كيلعب ماتش وربع هي ركبه ودني. دونك انا بوغ موا يقدروا يلعبوا 90 دقيقه باش ايفيتاو لو بير ويكون عندهم ماتش جو صارت لريال مدريد مي صارت لاتونتا. هذا هو لا بوتي ديال الفوتبول، هي هذه ما تكونش كاع لانسيرتيتود كاع هذه. دونك مي لا كارت ديال الكره ابري كورونا راه تبدلات، راه غادا فيغ لونجلتير فيغ لونجلتير فيغ شويه لا فرانس دابا مع بي اس جي. دونك ما نساوش بان اتلانتا راه تسقسات مع البي اس جي في اخر دقيقه بان كو دو فهمتي دو شانس، باسكو فريمون كانوا يستاهلوا خيراتي وحلو هنايا حتى هما مقادعتي منظمين في يا با لونطون. هادشي راه في اوت، راه في اوت يا 5 موا، ولكن ما كانش بوكيتينو. المهم غنمشيو الدراري دابا ندوزو واحد الوقيته دابا باسرع فرصه في العالم، فهمتيني. دو باساج قول لي البارسا شنو بالك، شي ريمونتادا ولا لا؟ شنو بالك في سيفيا دير ريمونتادا ولا لا؟ وشنو بالك في الماتش ديال ريال مدريد بسرعه البرق؟ ومن بعد غندوزو نهضروا عاوتاني على شكون
سير لا رومونتادا البارسا غتكون من واحد 3 سنين ان شاء الله باش يمشي ميسي ولا يمشي هذا ويمشي غريزمان ويمشي ديمبيلي ويمشي كوتينيو ويمشي هادو كاملين يجبدوا بيكي ويمشي هذا ان شاء الله غتكون رومونتادا. با كيسيون دابا البارسا خصهم يتعلموا يرجعوا للور ما يخسروش بربعه اولا غادي يتعلموا بعدا الرومونتادا ما يخسروش بربعه بعدا سا سخي ديجا بلي. دونك البارسا سالات الحفله لا سير سيفيا اخي سيفيا عندهم لونترينور واعر دونك الا عرفوا يخدموا ويتكونسونطراو مزيان بيت ديفيرون جو بونس يجيبوا جو بونس يماركيو بيت ومن بعد ايفون اتونغ خصهم 2 بوت ولا يماركيو 3 ولكن جو بونس عندهم ابخي الا كانت زعما دورتموند في هذا النيفو هذا اللي لعبوا معاهم اوكين شونس. اوكي وريال مدريد كيبان لك في الماتش؟ جو في الفوار زعما انا بور ما دابا ريال مدريد هاد ريال مدريد مع اتلانتا بور ما سي 51% اتلانتا 49% مدريد. اوكي مزيانه يعني 50 ولكن افونتاج قليل لاتلانتا باسكو يلاه كانوا في الدومي فينال تشامبيونز ليغ عندهم فرق عندهم الريال باقي اون ريكونستركسيون عندهم لعابه ما كاينينش تيبقى التوني ثقيل شي دخل ثقيل. المهم اون فيرا. رضا Voilà, je vais te donner des pourcentages. Real Madrid, Atlanta 50-50. Barça, je pense pas qu'elle va, comme Amine a dit, je pense pas. Ils vont être éliminés. Même chose pour Séville. Je doute que Smith ou Dortmund تصرف بلادها. Je doute fort. خويا داكشي اللي بان لي انا ما نكذبش عليك كتبان لي بارسا سالات الحفله سيفيا سالات الحفله وتيبان لي اخي ديال لنا الريال داك الماتش انا بالنسبه لي ماشي 50 تيبان لي تعادل 100%. صعيب التعادل ديال الريال غادي تسد ما عندها لا لعابه لا والو. اتلانتا غتجي تبقى تما مقاتله وخرج داك الماتش كنشم فيه شي كاع والله ما نكذب عليك. صعيب داك الماتش. واخر سؤال في الحلقه الدراري رضا شكون الفرقه اللي بانت لك غتمشي جوسكو بو اخي غديها؟ انا بانت لي دورتموند غادا مزيان. تيبان لك دورتموند دي تشامبيونز ليغ هذا. اوكي انت امين؟ انا اخي جاتون فوار انا بور موا سي كاين توصل كاري فينال ديها ما دير. لا انا تنهضر شنو كتبان لك غتديها غتربح. انا بور موا سي بايرن سيتي بور موا سي بايرن سيتي اللي غتربح لا دي تشامبيونز ليغ. انا يا اما نقول لك يا تربح يا اما عندك يا اما دورتموند يا اما مانشستر سيتي لي دو. انت امين قلت يا البايرن يا السيتي بوتيتر بي اس جي بوتيتر. اوكي on verra ce que fera Pochettino. مزيان هادشي beaucoup de travail. نشوفوا في الاخر شكون. انا بالنسبه لي ليفربول غتديها غترجع pourquoi pas. الشامبيون مشات غادي تكونسونطري على الشامبيونز ليغ. هادشي اللي بان لي. دونك اخويا يمكن مي جو بونس با ليفربول مسكينه بقاو فيها هذا العام هذا. ليفربول عرفتي شنو انا كنت كنقول غنفتح واحد القوس غابيد لا كانوا المغاربه شحال هادي ملي كيديروا شي اكسبلوا كنقولوا هذا هو لو بوين ديبار ديال لي ماروكان. فهمتي هذا كنقولوا سي بون الرجاء هي وصلت لا كوب دو موند لا فينال لا كوب دو موند صافي هذا هو لو بوين ديبار غيمشيو بعيد. مي مالوغوزمون كيهبطوا الحضيض ابخي جوست ابخي كيولوا 7 درجات لتحت. هذه هي اللي وقع ليفربول انا من وصلت العام اللي فات قلت صافي راه ليفربول هي اللي غتشد لوروب. ها هي دابا شوفي وصلت كتربح حتى لي ماتش ديال الشامبيونات الغالير بور لي غاني. المغرب ولكن رضا مع شي 700 بوين ديبار. لا رضا كاين اون اكسبليكاسيون ليفربول. كاين اون اكسبليكاسيون على ليفربول عندهم ان دي ميور بور موا لان دي ميور انترينور. المهم ماشي في التاكتيك مي سورتو في اللي تيجيب الماتشات شي حماس ويطلع فهمتي غرينتا وكذا. المهم انا بور مو غوارديولا سي الميور انترينور في التاكتيك. هاد لونترينور ديال ليفربول جو بونس كي سون كرامي باسكو هذاك العام اونسي لعبوا بديك لا بريسيون اللي تيديروا الماتشات 90 دقيقه ومن بريسين وداك لونترينمون دور اللي عندهم. جو بونس كو لي جوور سو سون كرامي وهذا الشيء عاد داكشي كان اللي وقع لمورينيو في الريال وقع ليه في تشيلسي. يعني تيلعب عام ونص تيدي كلشي ولا عامين تيدي كلشي من بعد العام الثالث تيتهرسوا ليه اللعابه وتيدرزوا معاه قوه لونترينمون هذا. دونك جو بونس داكشي اللي وقع ليفربول سون كرامي. اوكي خويا دونك اسيدي هاد الحلقه هذه كما ديما كانت ممتعه معكم اخي ديالي. وواحد البتي ميساج للجمهور ديال البارسا كيسلم عليكم هذا مبابي ما يبقاش فيكم الحال. الريال هي جايه في الطريق حتى هي. دونك حلقه كانت ممتعه معكم الدراري بزاف. تنشكركم بزاف الجمهور ديالنا العزيز. ما تنساوناش من لايكس شير
وتابوناو في لاشين باش يجيكم الجديد. نشوفكم في القهوه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم. ان شاء الله. ميرسي بوكو. باي باي. باي.